السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في أفضل محل في الجزائر، أفضل الأسعار وأفضل الموديلات، في محل حساح، ولاية بوليدة، دائرة واد العلات. كما راكم تشوفوا، جميع الانواع متوفرة من الف الى ياء. اللي يحتاج الذهب من الف الى ياء، من المنقوشه الصغيرة حتى لهذا الكبير موجودة عند افضل محل في ولاية البوليده، دائرة واد العلايق، الحاج السيح معروف. كي نقولوا الحاج السيح نقولوا الذهب. مرحبا بكم عند الذهب. والناس المقبلة على الزواج، قرب قرب تشوف خويا العزيز وفرحك. كيما هذو les parures يديروا من 19 مليون حتى 22 مليون، ومازالوا كاينين les modèles في المحل. عندكم هذا الموديل في البيكاتشو يدير من 36 مليون حتى 40 مليون. هذا الموديل اسمه بيكاتشو خاوتي، فيه بزاف les motifs. هذا الموديل يدير من 37 مليون حتى 40 مليون، كيف كيف فيه بزاف les motifs كيما راكم تشوفوا، حاجة حطه وهمه و la classe. وعندنا كيف كيف les trios، كيما هذا الموديل يدير 18 مليون ب la chaîne تاعو، هذا يدير 14 مليون و300. عندكم هذا الموديل يدير 17 مليون، وكاين في اللويز هكا، كاين في النابليون، وكاين في القدس كيما راكم تشوفوا. قربوا يشوفوا، هذا يدير 43 مليون و600. وجبت لكم des modèles خاوتي بزاف شابين، موديل ما يشبه، ما كاينش كيف ما يعجبكش واحد فيهم، في ال simple، في الزواق، في شوية les pierres، موديلات بزاف شابين وسومه بزاف هايل. حنا نسعاو باه نوفروا لكم افضل الاسعار باذن الله. والناس اللي تحب الادخار، ما عليكم غير بالحاج السايح. كيف كيف ثاني موديلات بزاف شابين، ثقال وتحفه، الله يبارك. وبلا ما نساو الخواتم تاع الشوفه تاع كل يوم، تاع الناس المتزوجين، تاع الهدايا، تاع اللويز، اللي عندها لويزه تجي تعمرها ثاني كما راكم تشوفوا. les bracelets اشكال وانواع، ماركات عالميه. مرحبا بكم في محل الحاج السايح بليده واد العلايق. نتهلاو فيكم كامل.